قبل من المغرب بشوية دخلت للصحراء وانا نوقف باش نرتاح. طيبت اتاي، توضيت، وانا جالس كنشرب في اتاي في وسط الصحراء بوحدي حدا الطوموبيل ديالي. غتوقع واحد الحاجة اللي خلاتني لحد الان ما لقيتش لها تفسير. كنشوف على اليمين ديالي فوق واحد الكوديه ديال الرملة، كنلقى ثلاثة البنات مشادين من اليدين، بحال كيهضروا بحال كيضحكوا. قلت يمكن تالفين ولا يمكن محتاجين للمساعدة. كيفاش بنات بوحدهم في وسط الصحراء؟ خليت الطوموبيل ديالي ومشيت لعندهم على رجليا. كل ما كنقرب كيزيدوا بعدوا، كنقرب وهما كيبعدوا حتى اختفاو وما بقاش كيبانوا. قلت مع راسي يمكن غير العيا تاع السفر. رجعت للطوموبيلتي وبركت كنشرب في اتاي وكنفكر في البنات اللي شفت. غير شفت ورايا لقيت نفس البنات مشادين من اليدين واقفين من بعيد. غير وقفت كنركز فيهم الشوفه وهما يغبروا، مبقاش كيبانوا ليا. قلت الحمد لله بعدا كاين انا. قلت الاذكار ديال المساء، ما عندي مناش نخاف. حطيت الاغراض ديالي في الطوموبيل.